السلام عليكم الإخوان. Donc, بعد ما شفنا principe de propagation rectiligne de la lumière, نشوفوا un autre principe qui est principe de retour inverse. Principe de retour inverse. Inverse. L'énoncé du principe est comme suit. Le chemin suivi par la lumière pour aller d'un point A à un point B est indépendant de source parcours. Indépendant du sens du parcours. Du parcours. كنظن راه واضح. مثلا انت عندك دو بوان ا، لا ديفينيسيون لينونسي راه واضحه. قال لك اسيدي لو شومان من ا ل بي pour aller من ا ل بي indépendant du sens indépendant du sens du parcours. يعني مشيتي من ا ل بي بحال مشيتي من بي ل ا بحال صافي. هذه كنعتمدوها في داك القضيه ديال ان كيكون عندنا مثلا ان ديسبوزيتيف مثلا تاخذ باغ اكزومبل ان ديوبتر، تنقولوا بان ليماج دو ا هي ا بريم. وممكن نعاود دابخي البرانسيب دو غوتور انفيرس نقولوا بان ليماج دو ا بريم هي ا. صافي. يعني هذا هو المعنى ديال البرانسيب دو غوتور انفيرس. البرانسيب اللي بلي انتريسون لو بلي بويسون اللي عليه غادي ان شاء الله به غادي نديمونطريو داك ليكواسيون ديال ديكارت، هو البرانسيب دو فيرما. برانسيب دو فيرما شنو تيقول لك؟ تيقول لك لو شومان suivi par la lumière pour aller de A à B et correspond au temps plus bref. بمعنى عندنا دو بوان A عند A و B. les lumières pour passer de A à B راه غادي يشوازي هاد لو شومان 1 واحد هو اللي غادي يشوازيه القصير اللي غادي غيمشي للاربي في اقل مده زمنيه. يعني ما غايمشيش يمشي مع هاد لو شومان هذا مثلا، هذا راه ما غيمشيش من هنا وما غيمشيش مثلا من هنا، غادي يختار هذا اللي كوريسبون ا بلي بريف، يعني او طون بلي بريف. يعني هذا ما غيمشي لا مع هذا ولا مع هذا. هذه هي الهضره ديال البرانسيب. هذا هو البرانسيب ديال فيرما. ماشي مهم تعقلوا على سميتو على لينونسي ديال البرانسيب. المهم هو انكم تعرفوا لي كونسيكونس هاد البرانسيب هذا اللي بها غادي نبقاو نخدموا، غادي نبقاو خدامين به. شنو هما الكونسيكونس هاد البرانسيب؟ قلنا لا لوميير غادي يقطع يعني لو شومان كي كوريسبون او طون لو بلي بريف. دونك هنا غادي يمكن لك تقول بان لو شومان اوبتيك ال ا بي اي توجور كونستانت. هذه الاولى لي كونسيكونس. هذا بغيت تقول لي كونسيكونس ديال البرانسيب. كونسيكونس le chemin optique est constante. ثاني حاجة le trajet AB est un segment droite. Le trajet AB est un segment droite. ثالث حاجة trajet AP indépendant du sens du parcours. Le trajet AB est indépendant du sens du parcours. Du sens
du parcours. Principe du retour inverse toujours. صافي. دونك في الفيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم لا ديمونستراسيون داك لي لوا ديال ديكارت. ندير لكم ديمونستراسيون. راه كاينه اون باج سميتها فيزيك شيمي طونطو اون زيرو في فيسبوك. المهم صيفطوا دي زانفيتاسيون وحاولوا باش نقولوا فيها لي ريزومي اللي خصو لي ريزومي مثلا وهذا ولي زيكزام انسي دي سويت. يحاول يعني صيفط دي زانفيتاسيون باش نبقاو نتفاعلوا فيها ونساعدوكم ان شاء الله. وشكرا.